مرحبا، أنا اليوم برات البيت أخذكم معي مشوار كتير حلو على حديقة الفواكه لنعمل أكلة كتير طيبة مع بعض. بس هالمرة الفرق إنه نحن ما حنشتري الانجريدينتس من الماركت، هالمرة رح نقطفه بإيدنا. حابين تشوفوا؟ يلا معي. أصدقائي، بأمستردام في شغلة كتير حلوة، إنه بهذا الوقت من السنة اللي هو الربيع أو أول الصيف، إحنا عنا بالنسبة لنا ربيع، بيكبروا النباتات، الفواكه بتنضج. نجي على سنتر خاص لهذا الموضوع وهو كله أورجانيك. في عندهم كذا قصة، غير إنه الفواكه في عندهم المشاريب اللي هي مثل هاي مثلا، اللي هي كتير صحية، كتير فريش، ما فيها مواد حافظة. في عندهم كمان هنيك مشاريب كمان أورجانيك، عندهم بيدز، عندهم الأشياء اللي هي مثل الجبنة واللبنة، الفواكه هنيك المقطوفة طازة، في عندهم أنواع الخبز هداك الطرف. وهلا الخطوة اللي أنا بدي أعملها، بدي أخذ البوكسز أو العلب اللي رح أحط فيها الفواكه. يلا لنشوف. رح أخذ 4 بوكسز لأنه ما بعرف أنواع الفواكه اللي حلاقيها، طبعا هون حسب الموسم، بظن هلا موسم الكرز. رح ناخذ كمان علبة بيض لأنه رح نجيب بيض كمان. يلا نروح نشوف. هلا رح نروح نشوف شو في فواكه. طبعا الفواكه بتكون موسمية، ممكن يكون نجاص، ممكن يكون كرز، ممكن يكون توت، ممكن يكون تفاح. رح شوف شو في عندهم. هلا انا وهلا وليلى رح نقطف توت. لقينا بهذا اللاين كله انه في بس التوت الاحمر الصغير، او بيقولوا الفرامبوزا، رح افرجيكم كيف حنقطفه. هذا لليلى وهذا لهلا، ويلا نمشي. بصراحة ما كتير في أعداد كبيرة لأنه كأنه شكلهم مقطوفين، بس رح نحاول كمية منيحة، رح نحاول نلاقي. هون كأنه في، فهاي منيحة مرة. حقيقة كل سنة قبل هذا الموس أو قبل هذا الوقت بموسم التوت والفريز بجي لهون بقطف وبعدين بعمل مربى. هاي السنة شوي الفواكه أقل لأنه يمكن مو موسمها، يعني موسمها راح. خلينا نشوف. هاخدها هيك هون، بالطرف الثاني يمكن في أكتر. كثير صغار. هاي حلوة بس ما لازم اخدها مال هيك، لازم. شوف قديش كيوت صغيرة. في عليها شيء كتير كيوت صغيرة. اخذ كمان من هون كم وحدة، كم حبة هيك. ما منيحة ما بدي اياها، هيك كتير كيوت، بس قصتها ما مستوية كتير منيح. هاي شكلها لذيذة، رح اخذها. شوفوا لسه ما عندي كتير، لازم نجمع كل البوكس. ليلى بتلاقي احسن من تحت ما؟ شوف ليلى قديش صار معها. هلا قالت اذا بتطلع بسهولة معناتها كويسة، يعني معناتها هدول يمكن كويسات كتير. كويسة ماشي حالها. صحيح نحن بمزرعة فواكه، بس كمان لازم نلتزم بالرولز. في رولز معينة بيحطوها على كل طريق زراعي أو طريق فواكه. مثل هاي مثلا هلا هون كاتبين انتو فيكم تقطفوا بس الفرامبوزا اللي هو التوت الأحمر، ونبهوا أن الفواكه الثانية اللي هي بظن هي الخوخ لساتها ما ناضجة. تعالوا أفرجيكم ليش هن كاتبين هذا الشيء. هون في عندهم مثل هاي. هلا هذا نوع من انواع الخوخ، فاحنا منبهين انه ما تقطفون، وحقهم لانه لساتهم مثل ما كنتم شايفين انه لساته ماله مستوي، فلذلك هن منبهين انه ما تقطفوا. هاي المزرعة كتير كبيرة، وهيك بتكون كلها هيك بهذا الشكل، كلها طرق زراعية أو مسارات، والعالم تجي بتقطف هون الفواكه تبعها.
وبيلتزموا مثل ما قلنا بالتعاليم اللي حاطينها المانجمنت تبع المزرعة. طبعا هداك القسم هنيك محل ما لكم شايفين في بيوت بلاستيكية هلا حنروح عليه. هداك محل الكرز وما كرز وتفاح وهدول القصص. خلينا نروح لهنيك ونشوف. تعبى الباكس او العلبة تبع الفرامبوش وبدي اعبي العلب الثلاثة البقية باشكال تانية او فواكه مختلفة. على مكان فيه دجاجات او دجاجات او فروجات بعد الطبخ. هذا الباب لحتى يمنع الدجاج يروح لهداك الطرف، لانه هداك الطرف فيه ناس بتقعد بتشرب قهوه وبتشرب شاي او مثلا بيمشوا. ف هذا الباب اليومين جينا على نوع فواكه كتير طيب، أنا شخصيا كتير بحبه وخاصة مع المربى، بيعطي مزة حامضة مع الحلو، شغلة خيالية. هلولا شو اسمه؟ راي بسر يعني توت الأحمر. رح نقطف مثل هدول اللي هن توت صغير أحمر بس كتير طيب، بس كتير كمان حامض مثل الحصرم. أي شكله مثل حمضيته مثل الحصرم تماما. بس هلا حنقطفه ونحطه مع هذا الفرامبوزا وحيطلع طعمته كتير طيبة بالمربى. هلا بنشوف. هذا كتير لذيذ، أنا كتير بحبه. شوفوا قديش شكله حلو، مو معقول، مو طبيعي قديش حلو. بنقطف هيك من الخصلة هاي اللي جوا. شوفوا هدول كتير ناضجين، اخذ منهم كمية منيحة. هون يمكن كمان في شوي. شوفوا شكلها قديش حلوة. حزروا شو لقيت ورق يبرق. يعني هاي الشجرة اللي هي يمكن حصرم، رح دوقها. هذا اللون هو للعنب بس لسه مو صاير، مو مستوي، بس عن جد حصرم حقيقي. يعني أنا استغربت. شوفوا الورق تبع اليبرق أو تبع العنب كتير طري، يعني بجنن. وهن بالعادة هنا ما بيقطفوا هذا، يعني بيقولوا إنه شو هذا، كيف هي، ليش هي عم تاخذهم؟ بس أنا بدي أعمل دولمة، فرح اخذهم. يمكن انا الوحيده بهذا المكان بتاخذ الورق ما بتاخذ الثمار. بس رح اعمل يالنجي بجنن بياخذ العقل. شوفوا وصلنا لاخر قسم اللي هو التفاح. شوفوا قديش شكله حلو، بس حرام كثير لسه صغير مو مستوي، يعني ما رح اقطف منه، يعني ما سخيف صراحه اقطف منه. شوفوا هون المنظر، يعني كثير حلو، يعني انه في هيك جمال انه خرج انا اشيله من على الشجره. ما بقدر يعني اساسا صغير، بس كثير انا حبيت افرجيكم هذا القسم ياخذ العقل. تذكرت المزارع تبع كسب مزارع التفاح بسوريا. هون في عنا منطقة بسوريا باللاذقية تحديدا، على جبال اللاذقية، فيها دايما حقول تفاح. هاي المنطقة كنت أنا كتير بحب وقت بروح بصيف هنيك مع أهلي، كتير بحب أتفرج أو أمشي بهاي الحقول أو بقولوا لها أراضي التفاح. واليوم عن جد تذكرت هذا المشهد تماما صار براسي وأنا عم بمشي بين هدول الشجرات. شوفوا التفاحات كتير حلوين، بس مثل ما قلت لكم والله ما عم بسخي أطفهم لأنه لساتهم صغار حرام، مع إنه أنا كتير بحب التفاح وحامل. هون شوفوا هذا المنظر كتير لذيذة. لهيك جبتكم لهون لحتى افرجيكم الموديل والمنظر اللي بياخد العقل.
شفت نوع فواكه كتير حلو اللي كمان كتير طيب، اللي هو مثل اللي قطفناه هذا الأحمر بس على أسود. رح اخذ منه كمان شوي، كمان كتير بيطلع طيب بالمربى. رح اخذ منه كم قطعة. وهي ليلى أدفت شوي وهلا كمان. شكرا يا صبايا. خلصت جولتي اليوم، خلصت النزهة الحلوة اللي عديتها مع أولادي ومعكم. بشوفكم بالبيت ونشوف كيف حنطبخ المربى. رجعنا من حديقة الفواكه وجبنا معنا فواكه كتير طيبة قطفناها بإيدنا، اللي هي الفريز، اللي هي هاي اللي بيقولوا لها الرودا باسم، اللي هي نوع من أنواع التوت، وكمان الفرامبوز اللي هي كمان نوع من أنواع التوت، والزفارتا باسم اللي هي التوت الأسود الغامق. وهلا نحن لازم ننظفهم من الاشياء الخضراء فيهم. واول خطوه عملتها غسلتهم منيح وصفيتهم بمصفايه، وبعدين حطيتهم على قطعه قماش نظيف مشان يغب المي كله، وبدي نظفهم. تنظيفهم كتير سهل. رح احط الكلوفز وراح اخذ طبق بجنبي وابدا شيل الفريزة، شيل العرق الاخضر اللي فيها، رجعه وهيك لتخلص كل كمية الفريز. وهي طريقة تنظيف الفريز. نجي على طريقة تنظيف هذا النوع التوت. رح اسحبه، سحب هيك طلعت العودة لحالها. رح ارجع كذا عملية، هي شغلة كتير سهلة هيك كمان لتخلص كل الكمية. في عندي خطوتين لتحضير المربى، اللي هي أول شيء غسلهم وتنظيفهم من الأوراق الخضر، والشغلة الثانية أنا لازم انقعهم بسكر أو حط لهم تبلهم بسكر شغلة 8 ساعات. أحيانا في عالم بيحطوهم ليلة كاملة بالبراد. والسبب من هذا الشيء إنه ليش نحن بنعمل هيك، إلا إنه نحن بدنا وقت اللي نحط سكر للفواكه، الفواكه رح تفرز العصير تبعها، وانا هذا العصير هو رح يكون الشيرة تبع المربى اللي رح اطبخ فيه المربى. رح خلص كل الكمية وارجع لكم. بعد ما خلصت تنظيف الفواكه من والأعواد الخضر، رح شيل هاي القماش اللي أنا حطيتها تحتها، اللي هي أساسا سحبت كل المي منها. وهلأ صار عندي ناشف كتير الفواكه، كانت صارت ناشفة. رح أزيد، هلأ أنا عندي تقريبا صحنين من هذا الصحن 2 فواكه، فأنا رح أزيد 1 سكر، السكر العادي الأبيض. أول شي رح أعمل هيك، حاول تبلهم كتير منيح بالسكر. هلا هيك بتركه تقريبا 10 ساعات، 8 ساعات، 10 ساعات في البراد. اكتبوا في البراد لأنه بعدين بيصير حامض بيحمض. وبعدين بنطبخه، رح فرجيكم كيف حنطبخه. طريقة كتير سهلة، كتير بسرعة، شغلة 5 دقايق 10 دقايق بيكون المربى جاهز. وبعدين بنبرده وبناكله مع زبدة أو خبزة، أو حتى فيكم تحطوه فوق اليوغرت للتارتات للكيكات، تحطوا الصوص تبعه كتير طيب. بنصحكم فيه، ويلا لحتى نحطوه في البراد. المربى بقي بالبراد ليلة كاملة مع السكر مثل ما تبلناه. مثل ما لاحظتوا هون صار في مي، هاي السوائل فرزتها الفواكه الصوصات، ولسه في سكر مو ذيبان.
فأنا رح أحاول أدوبه. شعلت تحته النار، شوفوا شكله قديش حلو. على فكرة ريحته كتير طيبة. هي انه الفريز مع التوت، انواع التوت. هذا البيري جام هو من اطيب او من المربيات المفضلة كتير عندي، وعند كتير عالم. رح احاول ما اكسرهم للفريزات، انا بدي اياهم يطلعوا قطع، وخاصة انه هن صغار اساسا يعني. رح احاول بس دوبهم واطبخهم، رح خليهم يغلوا يتعقدوا شوي، بس ليدوب شوي السكر. رح حط رشة صغيرة ملح ليمون، واتركهم هيك شوي صغيرة يندمجوا مع بعضهم لحتى يصير قوامهم قوام المربى. وهذا الصوص بيصير هو الشيرة، بيصير الشيرة اللي بتكون مع المربى. بتركه شوي لحتى يتمازج السكر مع الفواكه مع الملح الليمون. هلأ حيسمك، بس رح اتركه يبرد، خليه يغلي شغلة كمان 5 دقايق تانية مع ملح الليمون. واذا انتبهتوا شوي بلش يسمك، وراح برده بالبراد. راح برده اول شي برا مع مي وثلج تحته بوعاء، بعدين راح حطه بالبراد برده منيح وفرجيكم النتيجة بس بصير جاهز. مربى التوت مع الفريز، مع كل انواع التوت مع الفريز صار جاهز. فينا ناكله مع زبدة ومربى الصبح مع جبنة. فينا كمان نستعمله كصوص للحلويات للتارتات. شوفوا اللون قديش اللون حلو. طبعا هذا اللون لاني هو كل الفواكه كانت اللون الاحمر من الفريز والتوت، وقوامه كتير حلو. فيكم تحفظوه في البراد مدة طويلة. وألف صحة وهنا. إن شاء الله تكون عجبتكم رحلتنا وعجبتكم وصفتنا لليوم. وإذا حبيتوا الفيديو لايك وتفعيل زر الجرس، وكمان تعملوا لنا سبسكرايب، وهذا كتير مهم. بحبكم كتير وبشوفكم فيديوهات جديدة. باي باي.